une librairie, comment utiliser la librairie externe, une librairie qui fait pas partie de Android Studio, SDK ديالو بمعنى غادي نشارجيوها حنا من الانترنت. داكور دونك هاد لا librairie مسميه بيكاسو. دونك الدور ديال هاد لا librairie هي انها تقدر تشارجي بها اون ايماج اكسترن. قلنا الدور ديال هاد لا ليبراري بيكاسو تقدر مثلا تشارجي واحد ليماج اللي كاينه في ان سيرفر مثلا ديستون تشارجيها عندك في لابليكاسيون ديالك. الا كيما شفنا حتى لدابا حنايا شفنا كومون ترافايي افيك دي زيماج اللي كاينين في هاد الدوسي دراواب اللي عقلتو في الريسورس. الا بغيت نافيشي دي زيماج عندي كنشارجيهم هنايا. نديرو مثال دونك غادي نجي لهنا مثلا كندير دي زيماج مثلا هاد لي زيماج هاد لو دوسي دونك هي لندن هي دونك هادو دي زيماج اللي عندي هنا بمعنى الا انستاليت لابليكاسيون خصهم يكونوا معايا بمعنى غادي تحسبوا في لاطاي ديال لابليكاسيون. دونك بارفوا كتكون لابليكاسيون كتحتاج بزاف د لي زيماج ما غاديش نشارجيهم كاملين عندي هنا ما غاديش نكوبيهم يقدروا يكونوا في ان سيرفر. شوفوا في هذه الحاله ما نقدرش نخدم بهاد لا ميثود خصني شي حاجه اللي تشارجي لي هذيك لا ليبراري في داك الايماج فيو. فهمنا هذا هو الدور ديال لا ليبراري بيكاسو. دونك غادي نشوفوا كيفاش نعاود معكم كيفاش نشارجيو اون ايماج اللي كاينه في لي ريسورس في اللوكال ديال لابليكاسيون ومن بعد غادي نشوفوا ليوتيليتي ديال هاد لا ليبراري اللي مسميه بيكاسو. داكور دونك غادي نمشي لاكتيفيتي ديالي هنايا نمشي للانترفاس هي هادي الانترفاس برينسيبال هي هادي وغادي نحاول نكليسي واحد لو كومبوزون ايماج فيو. ها هو دونك غادي ندير فيه بار ديفو ندير فيه لندن مثلا بويسكو خدام بلا تكنيك ديال الكونسترانت لايوت غادي نراكورديه في من كاع لي كوتي هنايا باش نقدر نبوزيسيونيه فين ما بغيت. داكور دونك غادي ندير واحد 3 د لي بوطون ولا غير جوج ندير غير وحده كاع. هو كاين دابا فين باغ ديفو كاينه لندن ياك دونك ندير واحد لو بوطون غير نكليكي فيه تبدل هذيك ليماج يشارجي روم مثلا. دونك غادي نجي لهنا غادي نكري بوطون ديالي هنايا دونك تا هو بنفس الطريقه غادي نجي لهنا غادي نراكورديه دونك دابا غادي نحتاج نبروغرامي ليماج فيو ياك وغادي نحتاج نبروغرامي البوطون بمعنى بجوج بهم خصني نعطيهم واحد الاي دي. داكور دونك بالنسبه ليماج فيو غادي نشوف الاي دي ديالها مثلا نسميوه اي دي ام صافي اي دي اي ام وهذاك البوطون هذا مثلا لو تكست ديالو نبدلو لو تكست ديالو دونك نمشيو لا تريبي نقلب على تكست ياك كاينه بوطون هنا غادي نردها روما صافي وفي اليد ديالو غادي نجي نموديفيلو في اليد ديالو خليهاش بوطون نسميها اي بوطون روم مثلا. صافي هادشي اللي كنديرو دابا ديما فين ما تبغي ترسم واحد الانترفاس جرافيك قلنا كنرجعو لداك لو فيشي
اللي كاين في لي ريسورس اللي هو لاي اوت، وكترسم هنايا الانترفاس ديالك. دونك الا جيت نشوف في الكود غادي نجبر واحد الكونسترينت لاي اوت، ها هي هو ليليمون بارو اللي كيتحل في الاول ويتشد في الاخر، وفوسطو ديكلاريت واحد التكست فيو، هذاك جا بار ديفو، هذاك ما غاديش نحتاجو فيه هيلو وورلد. وعندي واحد ليماج فيو عطيتها لي الدي ديالها اي ام، داكور. وعندي واحد البوطون عطيتو في اليد اي بي ار، وفي التكست ديالو سميتو هنايا عطيتو روما هنايا. دابا شنو قلنا؟ دابا الا جينا نرانيو لاكتيفيتي ديالنا، دونك كنمشيو لجافا قلنا ياك، حيت تبغي تراني واحد لاكتيفيتي كتمشي لجافا وكتعمل ران مين اكتيفيتي. دونك هانتوما كيما كتشوف، دونك ليماج فيو طلعت بار ديفو فيها لندن ياك، ونديرو ما هنا في هاد البوتون. انا بغيت اون فوا نكليكي على هاد روما هذا يشد ليماج اللي عندي ديال روم ويافيشيها هنا، داكور. واخا دونك دابا غادي ندوز لا بروغراماسيون. لابليكاسيون ديالي مسميه اب بيكاسو، غادي نرجع دابا لهنا وغادي نحاول نبروغرامي هاد البوتون هذا. دونك غادي نحتاج ليماج فيو، غادي نحتاج البوتون ياك. دونك نرجع لا كلاس جافا. دونك كيما قلنا لا ميثود ديالنا اول حاجه كنديكلاري. دونك شنو قلنا؟ ديكلاراسيون. دونك واحد، دونك ديكلاراسيون دي زوبجي ياك غرافيك. صافي دونك انا شحال غادي نحتاج من اليمون؟ قلنا ليماج فيو، ايماج فيو جافا هي ايماج فيو، صافي اي ام، صافي. وغادي نحتاج البوتون. البوتون هو واحد لوبجي باتن نسميه بي ار مثلا، بوتون دروما مثلا، صافي. واخا دونك هنايا لا ليزون قلنا باش اللي غادي نقول له هاد ليماج فيو هو ليماج فيو اللي كنهضر عليه في هاد اللاي اوت هذا. دونك كنخدمو بلا ميثود فايند فيو باي اي دي، بمعنى غادي نجي لهنا ياك. دونك جوج ليزون دي زوبجي سامل قريت في الانتر النيفو ديالها طيب، صافي. غادي نقول له هاد ليماج فيو هذاك الاي ام شنو هو؟ فايند فيو باي اي دي ديال ار بوان شنو دي بوان ادا اي ام، ياك واحد هو اللي يدا اللي عطيتو، صافي. وعاوتاني البوطون بي ار هو شنو؟ هو فايند فيو ياك، فيو باي اي دي ديالاش ديال ار بوان ار، صافي. مزيان. شنو بغيت نبروغرامي الكليك هذا. دونك 3، دونك ديما راني اون كرييت ديال لا كلاس. دونك 3 مي كليك. كنهضر على واحد اللي ليستنر الكليك هو اون كليك ليستنر ياك. دونك البوطون سمي بي ار، دونك بوان سيت اون كليك ليستنر. غادي نعطيه اكوتير اوبجي جديد، دونك غادي نانستونسيه باش بنيو
دونك اوتوماتيكمون استنى هذا دونك اوتوماتيكمون هو غادي غادي اوفررايدي لي داك لا ميثود اون كليك وانا نكتب فيها لو تريتمون ديالي هنا صافي. دابا قلنا بحيث نكليكي هنايا لو تريتمون اللي غادي يوقع خصو يشد ليماج اللي كاينه فاين هنايا في هاد الدراوب اللي مسميها روما وينزلها في هاد ليماج هادي داكور. دونك هنا ما شفناش كيفاش نموديفيو واحد ليماج فيو الكونتوني ديال واحد ليماج فيو. دونك شفنا كيفاش نموديفيو في واحد لاجون دو تكست ياك باش نقرا جيت تكست ياك بوين تو سترينغ وباش نكتب سيت تكست لوبجي بوين سيت تكست قلتو على هاد. مي دابا ليماج فيو كيفاش ننزل فيها واحد لو كونتوني دراوابل دونك ديما كتشد لوبجي ديالك اللي غادي تبدل له داك السورس ديال ليماج ديالو دونك اي ام بوين لا ميثود هي سيت ايماج دراوابل عقل عليها مزيان صافي. وغادي تعطيها واحد ليليمون دراوابل دونك جيت دراوابل دونك باش نجيتي داك الدراوابل دونك كاين في الار في لي ريسورس بوين شنو بوين دراوابل بوين شنو السميه ديالها بحيث كدير بوين غادي يطلع لك واش باغي واش روم واش لندن دونك انا غادي نقول له شارجي نهضروا مع هادي صافي. نتيستيو دابا نشوفو الا كليكيت هنا لاحظتوا معايا هي تبدلت ليماج ولات روما هنا صافي. دونك نتوما كوم اكزرسيس تقدروا ديروا هذا صافي ديروا 3 د لي بوطون هنا مثلا ولا ديروا 2 د لي فليش واحد هنا وواحد هنا بار ديفو كتطلع مثلا شي ايماج وحيت تبدا دوز مثلا بلي فليش يبدا يدوز لك هذوك لي زيماج. دونك هذا تقدروا تعملوه كوم اكزرسيس تقدروا ديروه. دونك غادي تحطوا لي زيماج اللي عندكم هنايا داكور وتكريو بحال البوم دو فوتو غادي تبقى دوز ايماج بايماج بحيث يوصل لاخر ايماج يرجع للايماج الاولى فهمنا صافي. دونك هذا تقدروا ديروه كوم اكزرسيس بما غادي تستوكي في الاول غادي تشدو تستوكي كاع لي هاد لي زيماج هاد تقدر تستوكيهم في ان طابلو وكتمشي تخدم بلي زانديس مثلا تريكوبيري لانديس د ليليمون الاول زيرو تافيشي هنا بحيث تكليكي على بلوس انكريمونتي واحد الكونتور يمشي لانديس اللي موراه انسي دو سويت داكور. دونك هادشي كما كتلاحظ هنايا هاد ليماج هادي اللي كتافيشا راه عندي هنا. دابا بارفوا كنحتاج نافيشي شي ايماج اللي كاينه قلنا في ان سيرفور الا عرفت اليو ار ال ديالها نقدر نافيشيها داكور. دونك غادي نزيد واحد البوطون اخر نزيد واحد البوطون نفس الانترفاس دونك غادي نرجع لهنا دونك نقدر غير هذا ندوبليكيه كونترول سي كونترول في هذا هو البوطون دروم هذا اي بي ار جوج ها هو مي اي بي ايماج سيرفر مثلا شي ايماج كاينه في السيرفر صافي ولو تكست ديالو حتى هو نبدلو نسميها لاي ليبريري بما انا غادي نشرجي بلا ليبراري بيكاسو غادي نشرجي شي ايماج اللي عندي في ان سيرفر فهمنا. واخا نشوفو شي ايماج مثلا المهم اي ايماج تنشوفوها من بعد. دونك انا اللي خصك تعرف دابا في هاد لا ليبراري بيكاسو اول حاجه خصك اوتوريزي لي بيرميسيون ديال لاكسي للانترنت بما ان لابليكاسيون ديالك دابا غادي تاكسيدي الانترنت مفهوم لان ليماج ما غاديش تشارجيها منا ليماج غادي تشارجيها من ان سيرفر اللي كاين في انترنت باش فهمنا. دونك اول حاجه tu dois autoriser ولا اجوتي هاد لا بيرميسيون ديال لاكسي للانترنت فين كنزيدو هادشي كنزيدوها في هاد لو فيشي مانيفيست عقل معايا مزيان هنا. في هاد لو فيشي مانيفيست كتجي لهنا وكتزيد واحد لا باليز دونك يوزز بيرميشن هاي شفتوها بلا ما تكتب دير غير سلاش او هو غادي يطلع لك هاد يوزز بيرميشن
ولا بيرميسيون هي هادي مسميه android.permission.internet. شنو المعنى د هادي؟ هاد لا بيرميسيون راها كتاوتوريزي الا بغيت تقول لابليكاسيون ديالك انها تاكسيدي للانترنت. مفهوم؟ صافي. دونك هادي هي ليطاب الاول. دونك باش نخدمو باي حاجه دابا الا كانت لابليكاسيون ديالنا غادي تاكسيدي للانترنت خصني نزيد هاد لا بيرميسيون هادي. دونك وفين كنزيدو هاد لا بيرميسيون؟ قلنا كنزيدوه او نيفو ديال لو فيشي اندرويد مانيفيست. عقلتو عليه؟ هذا اللي فيه لا كونفيغوراسيون جلوبال ديال لابليكاسيون، بحال ليكون، بحال التيم، بحال السميه د لابليكاسيون، لا ديكلاراسيون ديال كاع لي زاكتيفيتي اللي عندك الى اخره. تفهمنا؟ دونك من بعد ما اجوتينا هاد لا بيرميسيون خصني نشارجي داك لا ليبريري، لان كما قلنا هاد لا ليبريري بيكاسو ما جاياش في الاس دي كا ديال اندرويد ستوديو، خصني نشارجيها من انترنت. داكور؟ دونك هنا باش نشارجيوها كنمشيو لهاد لو فيشي هذا. عقلوا معايا مزيان. دابا اي ليبراري اكسترن الا عقلتو على كراد، الا عقلتو عليه كنا هضرنا عليه، هاد السكريبت دو كومبيلاسيون. دونك كتمشي لهاد لو دوزيام فيشي هذا، هاد كراد لو دوزيام كرادل ديال البروجي ديالك هذا، كتكليكي فيه وكتمشي لهاد لابارتي هنايا ديال ديبندنسيز، وهنايا كتكتب اليو ار ال ديال لا ليبراري ديالك، بمعنى غادي تقول له غادي نستعمل هاد لا ليبراري. دونك il suffit تمشي للانترنت طابي بيكاسو غادي يعطيك لو ليان ديالها. داكور؟ دونك سينو انا راه عندكم هنايا. دونك هي هادي، دونك لا ليبراري هي هادي كوم بوان سكوير اب بوان بيكاسو هادي لا فيرسيون ديالها. دونك غادي تكوبيو هاد السطر هذا. دونك هاد امبليمونطاسيون بحال الا بغيت تدخل كتامبورتي هاد لا ليبراري اللي كاينه في هاد اليو ار ال هادي. كنعملو كونترول سي صافي، وكنمشيو للبروجي ديالنا. قلنا لهاد الكراد الدوزيام فيشي في هاد لابارتي ديال الديبندنسيز. داكور؟ وكتعمل لها واحد الكونترول في. لاحظ معايا مزيان، هنا عطاك قال لك سانكرونيزي ناو، زعما سانكرونيزي لو بروجي، لان هادي غادي يشارجيها بالانترنت. واش فهمنا؟ غادي يشارجيها مع هاد اليو ار ال، بمعنى خصك تسانكرونيزي دابا هاد لو فيشي هذا. ها هو كراد البروجيكت سانكرونيزاسيون ان بروغريس، بمعنى راه كيشارجي دابا لا ليبراري. دونك صافي راه شارجا دابا هاد لا ليبراري، نقدروا نخدموا بها دابا. تفهمنا؟ داكور؟ دونك دابا غادي نمشي للبوطون، نرجع للبوطون ديالي. دونك البوطون فين ديكلاريتو في اللاي اوت ياك، البوطون كي سميتو هنايا في اليد ديالي شنو عطيتو؟ اي بي اي سيرفر ياك. دونك غادي نمشي لجافا عاود بنفس الطريقه، غادي نمشي للباكيج ديالي ياك، وغادي نديكلاري هذاك البوطون هذا بي ار تروما فيرغول بي ار بيكاسو مثلا. دونك عندي جوج لي بوطون. دونك دابا هاد بي ار بيكاسو شنو هو؟ دونك بي ار بيكاسو شنو هو؟ هو فايند ياك فيو باي اي دي ديالاش ديال ار بوان شنو بوان اي دي بوان شنو بوان اي بي اي سيرفر ياك. صافي. دونك بنفس الطريقة عاوتاني غادي نبروغراميلو الكليك ديالو عاوتاني كي سميتو هنايا. دونك بي ار بيكاسو بوان سيت اون كليك ليستنر ياك. غادي نعطيه ايكوتور جديد، ليستنر جديد، سيت ان اوبجي نيو اون كليك ليستنر، عطاني اوفررايدي لا ميثود. فهمنا؟ دونك دابا باش نشارجيها في داك ليماج فيو، دونك غادي نخدم بلا ليبراري بيكاسو، ما غاديش نشارجيها من اللوكال هنايا. دونك باش نشارجيها بلا ليبراري بيكاسو، دونك كنخدم بهاد لا ميثود بيكاسو. ها هي تطلع. كنرجعو لهنا لداك لو فيشي غرادل سينكرونيزيتو بويلد، نولي نكليني البروجي ديالي.
مازال ما طلعتش. اوكي نورمالمون خصها تطلع، غير نكليكي بيكاسو خصها تطلع. نستناو شوية على ما يولي هادوك لي ليبرين. نشوفو دابا. مطلعتش. هي دابا عاد طلعت، شفتوها. غادي نجي لهنا. لا ميثود هي بيكاسو. وكذا غير بويلديو البروجي وليو بويلديوه من بعد ما تسانكرونيزيو لان كيما قلت لكم هاد لا ليبراري راه ما كايناش في الاس دي كا ديال اندرويد، بمعنى خصك تمشي لهنا تاجوتيها تسانكرونيزي هاد لو فيشي باش يشارجيها هو من انترنت وولي بويلدي البروجي صافي عاد باش يقدر يشارجيها. دونك ولا لا ميثود شنو هي بيكاسو صافي بوان جيت صافي بوان لود وكتعطيه هنا اليو ار ال ديال الفايل ديال ليماج. مثلا غادي نقولوا له شارجي لنا حنايا هاد ليماج هادي هادي مثلا شي ايماج كيما كانت. المهم السيفي تكون عارف اليو ار ال ديالها. دونك انت الا جيت لهنا مثلا وعملت هاد ليماج هادي خصو نورمالمون يشارجي لي هاد ليماج هادي صافي. دونك اي ايماج تكون عارف اليو ار ال ديالها اي ايماج. دونك هنايا غادي تجي وتعمل له كونترول اليو ار ال ديالها وعاد تعمل بوان انتو فين بغيتي تشارجيها بوان انتو فين تارجت سيبل شنو هي عندنا هنا. خصني نشارجيها في هاد لوبجي اي ام. عاودو دونك لا ميثود شنو هي بيكاسو بوان جيت بوان لود وكتعطيها الشومان ديالها بوان انتو كتنزلها في داك ليماج. دابا هاد لو تريتمون فوقاش غادي يوقع حتى نكليكي على داك البوطون ديال بيكاسو. دونك راني لاكتيفيتي ديالي دونك هي كتطلع هنايا لندن. الا كليكيت هنا غادي تطلع روما. الا كليكيت هنايا لاحظ معايا هو شارجا داك ليماج داكور. دونك هادي جابها الانترنت داك اليو ار ال داكور صافي. وعندي حاجه اللي خصك تركز عليها هي اول حاجه خصك توتوريزي هاد لا بيرميسيون ديال لاكسي للانترنت. دونك دابا غادي ندوزو نشوفو واش مفهوم هاد لا ليبريري بيكاسو ياك. الو فورمات دونك هي سيت اون ليبريري اكسترن اللي خصك تشارجيها في هاد لو فيشي هذا جرادل داكور وتوتوريزي لا بيرميسيون د الانترنت
وباش تخدم بها قلنا لا ميثود هي هذه بيكاسو بوان جيت بوان لود كتعطي اليو ار ال وعاد كتعطي انتو فين بغيتي تنزلها. دونك دابا غادي نشوفو بارفوا كنحتاج نمشي من اكتيفيتي لاكتيفيتي واحده اخرى. داكور دونك كيفاش غادي نشوفو كيفاش ندوزو من اون اكتيفيتي لأون اوتر اكتيفيتي. دونك هنا كنستعملو واحد لا كلاس اللي كتسمى الانتنت. داكور دونك انا غادي نعطيكم واحد لو كور عليه هنايا صغير. دونك شنو هو واحد الانتنت؟ الانتنت هو واحد لا كلاس كي بيرمي دو لونسي اون اكتيفيتي ا بارتير دون اوتر اكتيفيتي، بمعنى كيفاش نمشي من واحد لا فونيتر واحد الانترفاس لأون اوتر انترفاس. داكور دونك كنمشي بهاد الانتنت بهاد لا كلاس هي اللي كتمكنني انني نخرج بواحد لاكتيفيتي نمشي لواحد لاكتيفيتي واحده اخرى. دونك بالنسبه لي زينتنت كاين دو تيب. كاين لي زينتنت اكسبليسيت. داكور قالك utiliser pour passer d'une activité à une autre اللي انت كريتيهم. مثلا كريتي واحد لاكتيفيتي انت وبغيتي دوز لواحد لاكتيفيتي اللي انت كريتيها، دونك هنا tu vas utiliser واحد الانتنت اللي كتسمى انتنت explicit. وكاين لي زينتنت implicit. قالك هاد لي زينتنت implicit قالك elles permettent de lancer des activités système. بحالاش مثلا كليكيت على واحد البوطون مثلا بغيت ندوز واحد لابيل، واش هذيك الانترفاس ديال لابيل انت اللي كريتيها؟ هذيك سي اون انترفاس ديال السيستم، بحال اللي كتجبروا في افيتو مثلا. افيتو كتجبر الاخر كتجبر كونتاكتي داك لانونسور مثلا. اون فوا غادي تكليكي عليه هو اوتوماتيكمون غادي يدوز لك لابيل ليلو. دونك في هذه الحاله هذه سي اون انتنت ولا سي ان انتنت شنو امبليسيت ماشي اكسبليسيت، بمعنى غادي تمشي لواحد الانترفاس اللي ماشي انت صاوبتيها ماشي انت اللي كريتيها. tu vas accéder لواحد الانترفاس ديال السيستم، بحال مثلا بغيتي دوز ابل ولا تسرد اس ام اس الى اخره. دونك في هذه الحاله دونك هادو غادي نشوفوهم. دونك في هذه الحصه هذه غادي نشوفوا غير لي زينتنت اكسبليسيت، بمعنى كيفاش دوز من واحد لاكتيفيتي اللي انت كريتيها لأون اوتر اكتيفيتي اللي حتى هي انت كريتيها. فهمنا؟ دونك كيفاش ندوز ابل ديريكتومون ولا نمشي للانترفاس اللي كتصيفط ميساج ديريكتومون. دونك هذاك اون فا اوتيليزي الا بغيت تدخل لي زينتنت امبليسيت، هذوك غادي نشوفوهم من بعد. صافي. دونك دابا في ليكزومبل ديالنا باش نفهموا هاد لي زينتنت هادو، دونك غادي نكري واحد لاباج واحد لاكتيفيتي جديده وغادي نحاولوا نمشيو لها. هانت غادي نرجع للبروجي ديالي وغادي نكري اكتيفيتي جديده. دونك new activity empty activity. صافي مثلا نسميوها activity جوجل. دونك هنا نقدروا نعملوها كتلونس. دونك الا عملت هاد لانشر اكتيفيتي نقدر نتيستيها ياك. واخ دونك في هاد لاكتيفيتي د جوجل غادي نشوفوا واحد لو كومبوزون حتى هو جديد. صافي هاد الكومبوزون مسمي الويب فيو. فهمنا؟ دونك ما معنى الويب فيو؟ هو واحد لو كومبوزون اللي تقدر تشارجي فيه دو كود HTML. اما تكتبو انت دابا بحال مثلا تقدر دير داك الويب فيو بوين لود داتا وتعطيه لو كود ديالك، هو اوتوماتيكمون هاد لو كود غادي ينزلو في هذاك لو كومبوزون. اولا تقدر تشارجي واحد اليو ار ال، بحال مثلا نقدر نشارجي جوجل في هذاك الويب فيو. فهمتوني؟ دونك بمعنى دابا غادي هاد لاكتيفيتي هادي ديال جوجل هادي غادي ندير فيها والو، غادي ندير فيها غير واحد الويب فيو. اجيو للباليت وقلبوا عليه ويب فيو. ها هو شفتوه؟ غادي تشدو غادي تجلسيه هنايا. هو من الاحسن يشد تقدر تشارجيه غير في واحد لابارتي. واش فهمنا؟ تقدر تشارجيه غير في واحد لابارتي، مي انا بغيتو يشارجيه في لا توتاليتي ديال هاد لاكتيفيتي. داكور بمعنى يجي هاد لاكتيفيتي فيها غير ويب فيو. دونك غادي تجي لهنا حتى هو باش غادي تبروغرامي غادي تعطي له واحد الاي دي مثلا نسميو ويب فيو ديالاش ديال جوجل. صافي
واش تفهمنا؟ دونك حتى دابا لابليكاسيون دابا راه عندي لاكسي للانترنت كاين اوتوريزي، بمعنى نقدر نمشي دابا لاكتيفيتي ديال جوجل ونريكوبيري نديكلاري بحال قبيله كيبقى كومبوزون. هادشي اللي خصني نتعلم دابا، ما غاديش نقدروا نديرو كاع لي كومبوزون كاملين. واش مفهوم؟ خصك تعرف غير لو برينسيپ، كتكري الكومبوزون في الانترفاس، كتمشي تعرف، خصك تعرفو في جافا شنو هو. بحال دابا هاد الويب فيو في جافا هو ويب فيو، ويب فيو شفتوه تسميوه دبليو في. دونك حتى هنايا شنو نعمل دابا؟ واحد ديكلاراسيون دي زوبجي جافا غرافيك. هادشي اللي خصك تعرف دابا. ما غاديش نقدروا كيما قلت، ما غاديش نقدروا نديروا كاع لي زوبجي كاملين، مي خصك تعرف انت غير كومون سا مارش. عرفتي واحد لوبجي مثلا تقدر تمشي دوكيومونطي عليه، هنايا غادي ديكلاريه، غادي تجي تليه هنايا عاوتاني مع داك. دونك دبليو في بوين شنو قلنا تساوي فايند فيو ياك باي اي دي ديالاش ديال ار بوين شنو بوين اي دي بوين شنو بوين ويب فيو دي جوجل. ها هو شفتوه. دونك في هاد ليطاب شنو عملت؟ راه نفس القضيه كيما بغا يكون لو كومبوزون غرافيك، هنا كتديكلاريه هنا كتليه. دونك في ليطاب جوج الا بغيت تقول ليزون دو لوبجي جافا زي بغيت تقول معاياش ليليمون اكس ام ال. فهمنا دابا لا فيلوزوفي د اندرويد باش كيجيري الانترفاس غرافيك. وكديكرا الانترفاس هنايا بحال الا كترسم بلاش تي ام ال، سيتادير بليكس ام ال. هنا انت الا جيت دابا الكود شنو غادي نجبر هنا؟ ما عرفتش هنايا علاش عطيني هاد علامة الاستفهام هنا. نولي نحيدو الانجليزي من جديد. دونك هنا نعطي واحد ليدي، شنو قلنا عطينا في الايدي؟ نرجع لهنا ويب جوجل. دابا مزيان. الا رجعت قلنا الانترفاس هنا شنو غادي نجبر في الكود؟ هنا غادي نجبر واحد الكونسترانت لايوت ياك، فيها واحد الويب فيو اللي عطيتو واحد الاي دي هنا. دونك هنا ديما في الويديت وفي الهيت عملوا ماتش بارنت لان الويب فيو اون جينيرال كيشد لا توتاليتي ديال لاكتيفيتي. صافي. دابا هاد الويب فيو هذا قلنا نقدر نشارجي فيه انا ان كود اش تي ام ال. ياك لا ميثود شنو قلنا هي لود داتا ياك. تقدر تخدم بالويب فيو بوين لود داتا وتعطيه ان كود اش تي ام ال بحال الا كتكتب اش تي ام ال الهيد البادي الى اخره. اولا تقدر تشارجي واحد اليو ار ال. مثلا بغيت نشارجي فيه هنا لاباج ديال جوجل، بمعنى شنو غادي نعمل له هنايا لود يو ار ال ياك. ها هو ويب فيو، سميتو ويب فيو بوين شنو لود يو ار ال. واليو ار ال اللي غادي نعطيه هي http www بوين شنو جوجل بوين شنو بوين كوم. دونك دابا الا راني هاد لاكتيفيتي غادي يطلع فيها هذاك لاباج ديال جوجل. ها انت شوف معايا مزيان. دونك هنا غادي يقول لك اوبن ويز كروم مثلا، غادي تقول له جاست وانس هاد المره هادي. ولاحظت معايا شنو عندي هنا
دونك شرجع لي هنايا، شرجع لي جوجل هنا. صافي تقدر دير اي سيت تقدر تشارجيه هنا. وشوفوا دونك هاد لاكتيفيتي شنو فيها دابا؟ هاد لاكتيفيتي فيها واحد لو كومبوزون ويب فيو اللي كيبوانتي على هاد اليو ار ال ديال جوجل. صافي دابا فهمنا هاد الويب فيو ما فيهش شي حاجه، كليسيه ولا ميثود هي لود يو ار ال ولا لود داتا اللي بغيت. دابا شنو بغيت؟ انا بغيت نرجع لاكتيفيتي ديالي الاولى ياك، وبغيت نزيد واحد البوطون اخر هنايا. ها هو كونترول سي كونترول في، غادي نهبطو شي شويه لتحت. ها هو صافي هذا، وغادي نعطيه في اليدي مثلا تكست، غادي نقول له فيغ مشي لجوجل. صافي وفي الاي دي ديالو ها هو غادي نجي لهنا في الاي دي ديالو غادي نسميه ايباي جوجل مثلا. فهمنا؟ دابا بغيت اون فوا نكليكي هنايا غادي يديني لهاد لا دوزيام اكتيفيتي. دابا غادي نستعملو شنو قلنا غادي نستعملو هاد الاي الانتنت. داكور يلا دونك غادي نرجع دابا لهنا لاكتيفيتي ديالي عاوتاني بنفس الطريقه. دابا غادي نريكوبيري البوطون ديال جوجل ياك، ها هو غادي نزيدو هنايا فيرغول بوطون جوجل. عاوتاني بنفس الطريقه find اي دي ديال اب ايدي جوجل واقيلا جو كخوا سميتو، نتاكد منه. ايدي جوجل هو هذاك. صافي بنفس الطريقه عاوتاني غادي نبروغرامي له الكليك ديالو. ها هو كي سميتو بي جوجل ياك، ها هو ديما في الاون كرييت بي جوجل بوان شنو عاود بحال قبيلات بوان سيت اون كليك ليستنر. غادي نعطيه ليستنر جديد دونك نيو اون كليك ليستنر غادي يعطيني هنا. صافي دونك هذا الا بغيت تقول هذا البوطون ديالاش اللي كيشارجي روما، هذا البوطون اللي كيشارجي من انترنت داك ليماج ديال بيكاسو، وهذا البوطون اللي غادي يديني. دونك هنايا اون فا اي ان اوبجي ولا لا كلاس intent في جافا pour passer de l'activité اللي راني فيها اللي هي شنو main activity ياك vers شنو activity ديالاش activity ياك. صافي دونك انا باش نخدم بلي زينتنت وانتبه معايا مزيان كان انستونسي واحد لوبجي من هاد لاكلاس. ها هي كتبوا intent اي ماجيسكول. هاي صافي دونك سي اون كلاس كي في بارتي دو باكيج اندرويد بوان كونتنت. ها هو سميها اللي بغيتي نسميوها اي حنايا مثلا شنو كتساوي. غادي نانستونسيها باش بنيو ان انتنت. صافي غير هنا انتبه معايا مزيان كنعطيوها جوج لي بارامتر. كنعطيوها الكونتكست دونك نتوما ديما خدموا الكونتكست د لابليكاسيون دونك كيت ابليكاسيون كونتكست فيرغول وفين بغيتي تمشي. صافي فين بغينا نمشيو حنايا؟ بغينا نمشيو لهاد الاكتيفيتي د جوجل دونك غادي نجي لهنا ونكتب له اكتيفيتي جوجل. صافي بوان كلاس كتعطيلو ماشي بوان جافا. فهمنا؟ صافي لان في جافا ان فيشي بحيث كيتكومبيلا كترجع ليكستونسيون ديالو بوان كلاس. دونك هادي راه نورمالمون بوان جافا هادي. صافي ولكن بحيث غادي تكومبيلا ليكستونسيون ديالها غادي ترجع بوان كلاس. دابا الا بغيت نصيفط دي بارامتر نقدر نحتاج نصيفط دي بارامتر. صافي بغيت نصيفط دي بارامتر بحال الا بغيت تدخل نصيفطهم في ان لين ايبر تكست ولا عقلتو
دونك الا بغيت نصيفطهم كنصيفطهم بهاد لا ميثود، ديما كتخدم بهذاك لوبجي اللي كريت انا كي سميتو دابا. نعاود شوف دابا شنو كريت، قلنا الانتنت شنو الدور ديالو، الانتنت الدور ديالو هو واحد لا كلاس جافا ياك اللي كتمكنك انك تمشي من واحد لاكتيفيتي فيغ اون اوتر اكتيفيتي. دابا كنشوفوا غير لي زينتنت اكسبليسيت صافي، بمعنى اكسبليسيت غادي تمشي لواحد الفيو ولا واحد لاكتيفيتي اللي انت كريتيها، وكاين لي زينتنت امبليسيت غادي نشوفوهم من بعد. دونك انا غادي نمشي من هاد لاكتيفيتي من المين اكتيفيتي لاكتيفيتي د جوجل. شنو عملت؟ انستونسيت واحد الانتنت. ديما البارامتر الاول كتعطيو ان كونتكست، دونك عطيو الكونتكست د لابليكاسيون نتوما هنو السوق فيرغول. لو دوزيام بارامتر كتقول له شنو هي لاكتيفيتي اللي بغيتي تمشي لها، ولكن بوين كلاس ماشي بوين جافا. دابا الا عملت غير هادي صافي الانتنت راه ما غاديش نصيفط معاها شي بارامتر. الا بغيت نصيفط معاها شي بارامتر غادي نجي لهنا تفهمنا، وغادي نقول له اي داك لوبجي بوين شنو بوين بوت اكسترا. انت ديما كتعطي الكلي ولا فالور، الكلي ولا فالور. الكلي ديما كيكون عباره على ايش؟ لاحظ معايا مزيان، كيكون عباره على ايش؟ على اون شين دو كاركتر. ولا فالور اللي بغيتي، تقدر تصيفط انت، تقدر تصيفط سترينغ، تقدر تصيفط لونغ، تقدر تصيفط طابلو الى اخره صافي. دونك لا ميثود هي بوت اكسترا. مثلا غادي نقول له الكي غادي نقول له سيت صافي، وفي الفاليو فيرغول غادي نقول له مشي مثلا http دو بوان، نقول له مشي ديني لشي سيت مثلا ديال كورة مثلا، نقول له مثلا ديني الكورة بوان كو صافي. دونك غادي نجي لهنا ونقول له مشي كورة بوان. فهمتوا شنو عملت دابا؟ دابا غادي نمشي من هاد لاكتيفيتي اللي راني فيها لهاد لاكتيفيتي د جوجل، ولكن غادي نصيفط هاد كورة بوان كوم بالكي اللي هو شنو؟ اللي هو سيت صافي. دابا مازال ما مشيتش، مازال ما شرجيتش داك لاكتيفيتي. باش نمشي دابا يلاه قلت له لاكتيفيتي شنو غادي دير، بمعنى خصها تديني لهذا وخصها تدي معها هذا. ماشي بالضروره هذا، تقدر تصيفط دي بارامتر تقدر ما تصيفطهمش، وتقدر تصيفط واحد وتقدر تصيفط بزاف. باش نشوفوا دابا بحال هنا شنو صيفط بارامتر واحد اللي هو هاد لو ار ال ياك بهاد الكي اللي هو شنو سيت. فهمنا؟ دابا باش نديماري داك الاكتيفيتي باش تبان لي، دونك لا ميثود هي هادي، كتجيب الكونتكست دونك جيت ابليكاسيون كونتكست بوين شنو بوين ستارت اكتيفيتي، وكتعطيه هنا لاكتيفيتي ديالك هي اي مثلا. الا ما عملتيش هادي ما غاديش ديمارا لاكتيفيتي. دابا هاد الاي شنو غادي يسديك؟ غادي يسديك لهادي وغادي تصيفط معاها هادي صافي. دونك نشوفوا شنو غادي يوقع دابا. شوف دابا راه ما غاديش يشارجي لي هذا، لان اصلا انا الويب فيو شنو قلت له هنايا؟ الويب فيو شنو قلت له؟ الويب فيو قلت له شارجي جوجل. بمعنى دابا الا مشيت شوف معايا مزيان، هانت هادي هي لاكتيفيتي ديال. شوف الا عملت له فيغ جوجل راه غادي يشارجي لي لا دوزيام اكتيفيتي. لاحظتو؟ ولكن شوف غادي تبوانتي على ايش؟ على جوجل. سي نورمال. دابا انا بغيت نقول له شنو؟ بغيت نقول له مثلا بوانتي على ايش؟ على كورة اللي صيفط لك هنايا، على كورة. بمعنى خصني نقرا هذاك. دونك هنا شفنا كيفاش نصيفطو بارامتر ياك صافي. دونك دابا غادي نشوفو كيفاش نقراوه. دونك باش تقرا واحد البارامتر اللي صيفطتيه، دونك لا ميثود هي get intent بوان get extra عاد بوان get int ولا get string ولا get double ولا get float. كيف صيفطتي؟ انا كيف صيفطتو دابا؟ دابا هذا كيف صيفطتو؟ كيفاش صيفطتو؟ عباره على ايش هادي؟ عباره على اون شين دو كاركتير. دونك باش غادي نقراه عباره على ايش؟ على اون شين دو كاركتير. بمعنى او نيفو دو جوجل شنو غادي نجي لهنا نديكلاري داك سترينغ
صافي نسميوها URL ديال كورة. شنو كتساوي get intent قلنا ياك بوان get extra put extra هي باش كتصيفط و get extra هي باش كتقرا بوان شنو بوان get string لحقاش صيفطو سو فورم دون شين دو كاركتر. والكي شنو هو سيت. فهمتوا شنو عملنا هنايا؟ دابا باش نصيفط كنصيفط باش بلا ميثود put extra الكي والفاليو. دابا باش نقرا كنقرا باش بجيت intent بوان get extra بوان get لو تيب get string ولا get int ولا get double ولا get float الى اخره. دابا هاد اليو هادي ديال الكره هي اللي غادي ننزلها هنا، ما غاديش يبوانتي على جوجل، غادي يبوانتي على ياس هادي مثلا. صافي دونك نعاود دابا بحيث غادي نكليكي على هاد البوطون هذا شنو غادي يعمل؟ غادي يديماري واحد الانتنت، غادي يكري واحد الانتنت اللي غادي يسديه لهاد الاكتيفيتي اللي مسميها اكتيفيتي جوجل بوان كلاس. شنو غادي يصيفط معاه؟ غادي يصيفط معاه هاد لو سيت ديال الكره بهاد الكاين اللي هو سيت. صافي باش يديماري لاكتيفيتي دونك لا ميثود هي get application context بوان ستارت اكتيفيتي وكتعطيها لاكتيفيتي السميه ديالها انا سميتها اي. شنو غادي يوقع دابا؟ غادي نمشي لهاد الاكتيفيتي الثانيه داكور. شنو فيها؟ قريت دابا داك البارامتر باش get intent بوان get extra بوان get string. كون صيفطتو int شنو غادي نكتب هنا get int. كون صيفطتو float شنو غادي نكتب هنا get float. كون صيفطتو double شنو غادي نكتبو get double. دونك انا صيفطتو string قريتو string باش get string وديكلاريتو هنا string هو اللي عطيتو في لا ميثود load url ديال الويب فيو. صافي دونك دابا غادي نجربو. غادي ننطلقو من المين اكتيفيتي هنايا. هانت دونك هادي بوطون روما هادي بيكاسو ياك وهادي فيغ جوجل ما غاديش يديني لجوجل. دابا لاحظ معايا مزيان. دونك نورمالمون خصو يشرجي هاديك. السمية ديال الفاريبل غلطة واقيلا. ها هو ما شرجعهاش كت انا عطاني اير. URL key. ها رجع لديك intent الثانية باش الثانية هاي راه هي هادي. السمية ديال الفاريبل float URL. ها هو URL الكورة هكا سميتو هو اللي نزلتلو هنا. واخا نشوف يمكن ما عرفش هادي. نشوف هادي الا كتبتها ديريكت نورمالمون كتعطي خصو يعطيها نورمال. وقيلا كتبتها HTTP لا HTTPS. غنشوفو دابا. بحال الا كيشرجي شي حاجة ولا
غادي نمشي لهنا بعدا نتيستيها. ولا المشكلة في البارامتر. واحد سلاش تما زايدة. واخا ماشي مشكلة هادي. شوف اللوكس. هذا باش نشوف اللوكس خصني نصغر شوية هادشي. نصغر هاد لافيشاج. فلاني 21. معطانيش ايرور هنا. link must have a valid as ساعة. شي مشكلة في داك اللين كيقول لي. ساد حيد ديك سلاش قبل دبليو صدق الا ما كيقراهمش هادوك. واخا نشوف هذا شنو غادي يعطيني دابا. 100% يمكن. واخا نحيدها ونشوف. يعني ضروري خصك تعطي مور دو بوين، خصك تعطي هذا. هما ضروري ساد ولكن كنظن ما كيقراهمش. واخا نولي نشوفو. اني جوجل قبيله مشى لجوجل. جوجل راه عملت له هاديك. لا ما درتيهمش يا ساد وقيلا جوجل. جاك خوا درتهم قيل. شوفو. والو ما طلعش كاع هذا. فهمت الا بدلتها بجوجل http دو بوين سلاش جوجل بوين. المشكلة ماشي في البارامتر اللي كيدوز. شتي هو جوجل كيشرجي هنا. ديك اللي غير ما عرفتش علاش ما بغاش يقراها. نشوفو شي سيت اخر.
هادي ما كيطلعش. زيدلو هادي كاملة. معرفتش علاش ما كيشارجيش شي حاجة غير هادا. وهادي هاهو عاوتاني واش غادي يشارجي ولا ما يشارجي. زول ديك اس اي اش تي بي داخل يقدر يكون ما كيقبلش اس اس. يعني هادي كتطلع في النافيغاتور هادي. واخا انا غادي نجربها نشوف. ترك إلا هذاك المشكل يمكن. لا هو طلع هنا يشتري مشتري. شتيه. عرفتش هادوك لي سيت الآخرين. واخا غادي نجي هذا هو اللي غادي نصيفطو في البارامتر. عرفتش علاش لي سيت الآخرين ما طلعولناش. دونك هنايا غادي نجي نقراه. غير باش نوريكم كيفاش ان هذاك المشكل من بعد ونشوفوا شنو هو الحل ديالو. دابا نشوفوا غير واش كيدوز البارامتر ولا ما كيدوزش. دابا انا قلت له هنايا نمشي للياهو مثلا ياك. دونك الا جيت لهنا غادي نمشي لهنا. خصني نراني هاد المين اكتيفيتي. كانت دونك راه مشى البارامتر لاحظتو. بدل هنايا نشوف شي سيت اخر. لندن اوفيسز بوان كوم هو اللي نصيفطو في البارامتر. دونك البارامتر راه كيمشي دابا شفتوه. غادي نجي لهنا نبدل هذا. شوف واش غادي يديني لهداك السيت دابا. اش كيديني. قلت له السيت هنا حيدها.
هو طلع اللي شتيه. هو طلع هذاك السيت ديال لندن اللي صيفط له هنا. معرفتش الاخرين علاش ما بغاوش يطلعوا. ضروري HTTPS هنا. يكون زعما حتى السيت كيقبل بجوج HTTP و HTTP. مقلا كروم كيقبل HTTP عادي. والله ما نعرف، نجربه ونشوف. لنا البارامتر راه كيمشي دابا. المشكله ديال اليو ار ال علاش ما كتشرجش ديال السيت هذاك مشكل اخر. دابا طلع. شكرا. لاني ما جاتنيش لوجيك هاد القضيه هادي. ما عرفتش علاش. ان اصلا هو ها انت شوف هنا كيكتب HTTPS هنا باش كي اكسيد. نزيدها باش نتاكدوا. دونك هي HTTPS هنا. شوفوا دابا واش غادي يدخل ولا ما غاديش يدخل. لا والو. دونك هذاك هو المشكل. هو اصلا كيكونفيرتيها بحيث كيبغي اكسيدي. من قبيل هذاك السيت ديال لندن واش دخلنا له ب HTTP ولا ب HTTPS؟ غالبا كيكون كيحول لك الا عملتي HTTP كيرجعك HTTP راسو. كيكون عنده جوج ديال اند بوينت. فهمتك. دونك هذاك هو المشكل. هذاك هو المشكل. شوفوا دابا لي سيت الاخرين بحال هذاك دلو ان سيف قبيله اللي ما قدرش يدخل له. ما كايناش لوجيك كاع هنا. انا حيدت له الاسم ما باش يدخل. غير كيتعطل وصافي. جو كخوا غير كيتعطل. شتي راه عطاني هذيك القضيه هنا باش ناكسيدي. عاود
وهي كيتعطل وصافي دونك راه كيدخل. ولكن دابا غادي نجربو نردو داك الاس كاع هو راه دخل. شتا ولا ما شتا؟ واخا ردلو هاد الاس. انا ظنيت واقيلا غير كيتعطل وصافي. واخا ان في اللوغ ما كانش كيعطي شي ايرور. لا والو شتو ما طلع والو دابا. دونك هنايا جو كخوا نعطيو اش تي تي بي هو يكونفيرتي هاديك الساعات. دا هو الحل. دونك نعاودو التيست الاخر باش نتاكدو. دونك هداك هو الحل. دونك هنايا حيدو اش تي تي بي. دونك شكرا يا وليد على لا غومارك. دونك هنايا واخا يكون السيت فيه اش تي تي بي اس حيدو اش تي تي بي هو اوتوماتيكمون بحيث غادي اكسيدي غادي كونفيرتيه. دونك هادشي اللي كاين. دونك نعاود. دونك شفنا في هاد الحصه هادي شفنا كيفاش نبدلو واحد السورس ديال واحد ليماج في اللوكال ياك. وشفنا كيفاش نستعملو لا ليبريري بيكاسو باش نشارجي واحد ليماج اللي كاينه في ان سيرفر في واحد ليماج فيو ياك. وشفنا كيفاش نمشي من واحد لاكتيفيتي لواحد لاكتيفيتي باستعمال شنو قلنا لي زينتنت ياك. وشفنا هذاك لو كومبوزون ويب فيو. دونك لو كومبوزون ويب فيو قلنا هو واحد لو كومبوزون اللي تقدر تشارجي فيه واحد لو كود اش تي ام ال. اما تكون عارف اليو ار ال اللي غادي تشارجيها اولا تكتب له الداتا وتكتب لو كود ديالك صافي. دونك هكا. دونك حاولوا تعاودوا هاد ليكزيرسيس هذا. وغدا ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا واحد لو كومبوزون شويه كيتحتاج بزاف. دونك هو الريسايكلر فيو. بما ان بحيث كيكونوا عندي بزاف ديال لي زانفورماسيون بحال واتساب مثلا. دوك لي لين اللي كيطلعوا د واتساب. دونك هذاك نورمالمون سي ان كومبوزون ريسايكلر فيو. داكور. هادوك لي كونتاكت اللي عندك حيت كتبغي تكونسلتي لي ميساج كتشوف بزاف ديال بحال ليكيفالون ديال طابلو الا بغيت تدخل فيه الباج اش تي صافي.